السلام عليكم وبركاته. في الفيديو ده غادي نشوفوا الفضيحة ديال الاعلام الجزائري وشنو قال على المباراة اللي كانت ما بين اتحاد العاصمة وبين اولمبيك اسفي، وبطبيعة الحال التضليل ديال الاعلام الجزائري امام العالم. اجي نشوف. أصدق تعبير من كل ما سنتحدث عنه وكل ما تحدثنا. سبحان الله، دوجه الدنجال، دوجه الكلب هذا ديما فيما كيدوي على المغرب، داك بحال ديال المغرب كيبدا يبكي حنا واصدق، كيبغي يدير البراءة. شو وجهو كيدير، شو ما خيبنا صوره الله. عنه ما تحدثت عنه الصحافة الجزائرية والعالمية. الصحافة الجزائرية كدوي حتى هي ولات كدوي. فين كاينه شي صحافة في الجزائر؟ يا كاين العسكر هو اللي حاكم الجزائر. فين كاينه شي صحافة؟ كاينه شي صحافة في الجزائر؟ كاينه شي حرية الراي في الجزائر؟ كاين شي ديمقراطية في الجزائر؟ كاين شي هيئات منتخبه في الجزائر؟ اشنو كاين في الجزائر؟ العسكر والشنقريحه وتبون، هادشي اللي كاين. وجه الكلب هذا، وجه الدنجال هذا. صورة مؤسفة أخرى لبلد يستعد لاحتضان كأس العالم 2030. الصورة الاخرى مؤسفة، والصورة اللي غتحتضن امك اللي غتحتضن، غنجيبو نحتضنو تما، ماشي كاس العالم. أولا قبل كل شيء هنيئا للاتحاد إدارة. شو كيدير؟ كيجيبوا شي نماذج، يجيبوك اصاحبي الردان، والله تيجيبوك الردان. شو النماذج تيجيبوا؟ شو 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 أطقم فنية ولاعبين لأنهم أطقم فنية، خاص يقول الطاقم الفني، لا، لأن الأطقم هما ديك اللباس ديال اللي كيلبسوا الطقم، كيقولوا الطقم بالمصرية. شي عرف هذا. كانوا رجال داخل وخارج المستطيل الأخضر، كانوا عيالات داخل المستطيل الأخضر وخارج المستطيل الأخضر، خاصة وأنهم كيفية التعامل مع الفعل الجبان. دابا باش غتجاوبوا، باش غترد عليه، باش غتجاوب فعل جبان، باش غتجاوب؟ نهائي جديد يضاف إلى سجل المجد، لأنه اتحاد العاصمة في أقل من 5 سنوات فيما يخص هذه المنافسة. بالله عليكم، واش ماشي حنا اللي فينا لافوت أننا كنتناقشوا مع هذا النوع هذا ديال البشر؟ ها ماشي لافوت ديالنا. تأهل مرتين إلى النهائي، بالنسبة لي أصبح اختصاصي. الآن يمكن القول اختصاصي، قال لك اختصاصي. كيفاش أصبح اختصاصي؟ ما فهمتش. قال لك أصبح اختصاصي، مدي 5 العصبات و6 الكونفدراليات وجوج بطولات وعصبة الأبطال الأوروبية وكأس العالم للأندية. لو نتكلم على 10 سنوات، 11 سنة الأخيرة، اتحاد العاصمة متأهل إلى نهائي كأس رابطة أبطال إفريقيا. هذا هو الخرطي، هذا هما كيبداو يخرطوا على بنادم باش يسيقهم في الجزائر. هادشي اللي تيدير وتبدا يخرط على بنادم، حنا ما يخرطوش علينا حنا، هادشي هذا كاع ما كيهمنا كاع، هادشي راه كاع ما يخرطوا علينا فيه كاع. أبلغ من 1000 كلمة. نحن متعودون على أفعال الجبل، هذا فعل. متعاودون، نحن متعودون ماشي متعاودون. أنا صححت لك. الصحفي القادر أقميطة قال لي الجبان. أنت سواء مناصرين أو بعثة اتحاد العاصمة ككل ضيفة عندك، فمن المسؤول؟ شكون اللي كيقرينا الضيافة؟ هما اللي كيشدوا الجمهور وكيشدوا اللعابه ديال اسفي وديال اي فرق وطنية، كيشدوهم كيحبسوهم في المطار وكياخذوا الباسبورات وكيحبسوا لهم المعدات ديال التصوير ديالهم، لا صحفيين لاي مكون من المكونات ديال الاندية المغربية. شو اللي كيدوي على الضيافة؟ شوفوا اللي كيدوي على الضيافة، وكاين لافوت ماشي ديالهم، لافوت ديالنا حنا اللي كنعطيهم فرصة بحال الكلاب هادو، حنا لافوت ديالنا حنا. على سلامة هاد اللاعبين مثلا داخل المستطيل الأخضر وسلامة الأنصار في المدرجات، من المسؤول؟ هل اجي دير البلباله في ال terrain وبغيتي عند مو الزهر، عند موك الزهر، انت وهادوك عندكم الزهر، والله تاخذوا واحد الكلخه ديال العصا في ال terrain، عندكم الزهر. حنا ما كنشجعوش على العنف ضد المراة. هذا الملعب انا بالنسبة لي يفتقر الى ابسط معايير السلامة. يلا قال لي ابسط معايير السلامة، هما بحال العيالات. اش قلت لكم انا ممنوع العنف ضد النساء، لانهم بحال العيالات تيبكيو من كبيرهم حتى صغيرهم، اللي بكاو الشكا، بكاو الشكا. نعم. هل شاهدت مثلا داخل المستطيل الاخضر ناس كانت تحمي في اللاعبين؟ انا لم اشاهدها. سواء كون كان في المستطيل الاخضر الناس اللي غادي يحميو اللاعبين كيف قلتي انت اللي ما كاينينش، ما يخليوش امك تدخل تما، يكون وطروا امك واحد التمطيقه ديال بصح. كون دايركم داك الشيء دايروا لكم في افريقيا، عطاو لامك بالصمطه اللبزيم للظهر. ولكن جيتي في بلاد فيها الحق وفيها القانون، وكنحترموا الشعوب وكنحترموا الناس اللي كيجيو عندنا وحسن الضيافة اللي ما كتعرفهاش بطبيعة الحال. اما كون جات العكس كون عطاو لامك على جدور. خلف الشاشة هل شاهدت في المدرجات خصيصا لانك تعلم الحساسية الموجودة، ونحن نتكلم على النصف. كاين لا حساسية لا والو، نتوما اللي مرض دينكم مرض. يا ربي تسمح لي، ما كنقولش دينكم، كنقول ديل امكم. امكم راه ما عاد الحاشا واش امكم نعايرهم، ولكن راه عندكم نتوما الديل. نتوما بحال الكليبات كتبقاو تلعبوا بالديل ديالكم. واش هما عندكم شي كرامه؟ واش عندكم شي عزه؟ ها باش كدويو دابا؟ عندكم الوجه علاش كدويو؟ واش كيدير؟ نهائي الحساسية، سواء داخل المستطيل الأخضر أو خارجه. هل شاهدت بربكم، شاهدتم أعوان الأمن تحمي المناصرين داخل المدرجات؟ وهل شاهدتم شي كلب عنده لحية؟ وهل شاهدتم شي حيوان عنده لحية؟ وهل شاهدتم شي حمار كيدوي بلا ودنين عنده لحية؟ يلا قلت انتم، واش هل شاهدتم؟ واش هل شاهدتم؟ واش هل شاهدتم كلاب؟ في المدرجات، هل شاهدنا qu'ils étaient livrés à eux-mêmes، سواء الانصار في المدرجات او اللاعبين داخل المستطيل؟ قال لي الصور امامنا. هادشي هذا من بعد ابتزاز ديال الجمهور ديال الجزائري. هادشي من بعد ما مشاو الجمهور، بداو كيضربوا فيه في ال fumigène ولا كيضربوا فيه في الكراسه. حتى ما يمكنش لي انا كتبان لي مثلا انا واحد مو ولا خوه ولا اختو كيتفرجوا في الفرقه، وكيجي واحد كلب جاي من زريبه كيشير عليهم ب fumigène ولا كيشير عليهم بكرسي وغنبقى نتفرج. راه غنحاول نطح امك، راه غنجي نطح امك، غنجي نطح امك، ما غندويش معاك، غنضحك الكلب الاخر. الاخضر. وانا اعجبني تفاعل الانصار الوفيه التي كانت داخل المستطيل الاخضر او في المدرجات. سبحان الله، خداو غير داكشي اللي بغاو. شي خداو، كيبانوا ملائكه. شوف التيران، كيبانوا مساكن ظريفين وما دايرين والو. هنا كيبينوا بحال حنا اللي تعدينا عليهم. شو كانت جالسين. واللاعبين فيما بينهم. المباراة ربحها اتحاد العاصمة لما كانت une réaction يعني. شتي الخبز كيدير، كيعاودوا غير داكشي اللي فهمتي، داكشي اللي ديالهم، فهمتيني؟ ما دخلوش التيران، ما بداوش كيضربوا في الامن، ما بداوش كيضربوا في الصحافه، ما بداوش كيضربوا في الجمهور، الكراسه، ما كاينش هادشي. ها انت. يعني كانت ردة فعل إيجابية، هنا ربحنا المباراة. وهذا يحسب لإدارة الاتحاد من الخبرة لمجاراة مباريات مماثلة. نحن نتكلم عن الاتحاد العاصمي. هادشي ما كيدوش عليه، هادشي ما كيدوش عليه، جايبين واحد شويه، هاد شويه. راك تكلمت بعظمة لسانك وقلت في 5 سنوات، أقل من 5 سنوات. نهائيا. اش كيديروا باش فهم؟ كيجيبوا فيديو لقطة وكيبقاو يعاودوا فيها شويه، غتبقى تعاودها. نصف نهائي. شكرا جزيلا، لاعب سوبر. ونصف نهائي خسره في قضية الخريطة الوهمية. وأتمنى. الخريطة الوهميه، جاب الخريطة الوهميه. واش جاب انت باش عارف راسكم مراض اصاحبي، مراض. ولكن والله حتى غنمحنكم بالرب، انا والله حتى غنبقى غادي معاكم خطوة بخطوه. تديموا الامانة امانته، يا الكلاب، يا الكراغله، يا المحساده، يا المراض، يا المراض. عسى أن تتوج هذه المجموعة لأنها تستحق التتويج. أنا بالنسبة لي اتحاد العاصمة يستحق التتويج مرة أخرى، فيجب الآن. كيشبش لشي حاجة كنعرفوها، ما كيشبش لك السيد جزاره اللي في رسوم متحركه، السيد جزاره. ها نشوفوا لتاش كاتب: يجدون صعوبة في استقبال القناه، اعاده تنزيل قنوات نايلسات. هادو باقي مطايفين مع القنوات ديال الاقمار الصناعية النايلسات. ها انت، ها حنا كنتناقشوا معاهم. يجدون، قال لك في الجزائر يجدون صعوبة في استقبال القناه، اعاده تنزيل قنوات نايلسات او اضافه تردد الخاص. حتى حنا كنضاربوا مع وحدين باقي ما عندهم ثاني ملي كيقادوه. شو وجه الكلب؟ شو وجه الكلب؟ شو. أعلم جيدا أن المعنويات في السحاب. كيفاش المعنويات في السحاب؟ غتصب الشا، غتمطر. شو تريكو، شو tricot، tricot veste. faut savourer cette شو تو. victoire، لانه اللاعبين يستحقوا ان ي savoure cette victoire، يفرحوا بهذا مع انصارهم، mais sinon il faut. سير اخويا، سير سير، وحاشا باش تكون خويا. سير، الله يلقينا امك في هذا النهار هذا، سير.